ال programmation C، كما كنقدروا نستوكيو les informations في les variables، كنقدروا نستوكيوهم حتى في les fichiers. So في الفيديو ديال اليوم غادي نعلمك كيفاش دير ليها. تبع معايا. ال manipulation ديال les fichiers فيها جوج ديال الحوايج: الكتابة في les fichiers والقرايه من les fichiers. مسمياتهم باينه. الكتابة في les fichiers كتخليك تصاوب fichier، تزيد على داكشي اللي كاين فيه ولا تبدل ال contenu كامل ديال هاد ال fichier. هادشي كله كنديروه باستعمال la fonction fprintf. اما بالنسبة للقرايه من ال fichier، القراية من ال fichier كتكون على شكل 3 ديال les étapes. اول حاجة كنديرو هي كنفتحو ال fichier وسط ال programme ديالنا ب la fonction fopen. من بعد كيخصنا فين غنستوكيو ال contenu ديال هاد ال fichier. داكشي علاش كيخصنا نصاوبو هاد ال variable اللي غتكون string، هي اللي غتستوكي لينا ال contenu ديال ال fichier ديالنا. و by the way، الا كنتي ما كتعرفش كيفاش تخدم بال strings، تفرج في الفيديو اللي خليت في ال description، غادي يشرحهم لك مزيان. اما بالنسبة لاخر étape في القراية ديال les fichiers، هي كنكوبيو ال contenu ديال ال fichier ديالنا وسط string اللي صاوبنا، وهذا الشيء كديروا لينا ال fonction fgets. دابا اجي نعطيك واحد l'exemple باش تفهم مزيان. هذا exemple ديال الكتابة في les fichiers. الكتابة في les fichiers تيخصنا نديروها على شكل ثلاثة ديال المراحل. المرحلة الاولى هي كنفتحوا ال file، المرحلة الثانية هي كنكتبوا في ال file، اما المرحلة الثالثة هي خصنا نسدوا ال file اللي فتحنا في الاول. باش نفتحوا ال file كان خصنا واحد ال pointeur اللي غيستوكي l'adresse ديال ال file. داكشي علاش كنصاوبوا واحد ال variable pointeur type file، هاد ال type كاين في ال C. من بعد كيخصنا l'adresse ديال ال file. منين غنجيبوها l'adresse ديال ال file؟ كتجيبوها لنا la fonction fopen. La fonction fopen كتاخذ جوج ديال les paramètres. ال paramètre الاول هو التسمية ديال ال file ولا ال chemin ديالو كامل، اما ال paramètre الثاني تيكون هو ال mode اللي غنفتحو به ال file. المودات، كاين ثلاثة ديال المودات اللي غتقد تفتح بهم ال file ديالك. اول واحد فيهم هو write اللي هو تيصلح للكتابه. ثاني حاجة هو ال append اللي كيصلح حتى هو للكتابه، ولكن كيزيد يطول ال file بلاص ما écraser داكشي اللي فيه. اما الثالث اللي هو read mode تيستعمل باش نقراو به. من بعد ما فتحنا ال file، كيخصنا دابايا ندوزو للكتابة في ال file. باش نكتبو في ال file داكشي اللي بغينا، كنخدمو ال fonction fprintf. وال fonction fprintf كتاخد جوج ديال les paramètres. ال paramètre الاول هو ال pointeur ديال ال file، وال paramètre الثاني هو شنو غادي نكتبو في ال file ديالنا. هكا بعد ما سالينا الكتابة في ال file ديالنا، كندوزو للمرحلة الاخرى اللي هي غنسدو ال file ديالنا، وكنستعملو ال fonction fclose. fclose كتاخد بارامتر واحد اللي هو ال pointeur اللي كيبوينتي على ال file ديالنا. ومن بعد غادي نديرو هاد ال message خفيف اللي غادي يورينا باننا سالينا ال programme ديالنا. قبل ما راني ال programme، لاحظ واحد الحاجه: هنا ما كاينش ال file ديالنا اللي سميتو fichier.txt. حنايا ملي غادي نديرو write mode، fopen الا ما لقيتش هاد ال file اللي سبيسيفينا وكان write mode، كتكري ال file نيشان. داكشي علاش ملي غادي نرانيو ال programme دابايا، غادي تلاحظ بلي ال fichier ديالنا تكريا، وملي كنفتحو كنلقاو الكتابة اللي عطينا فيه ب la fonction fprintf. المرحلة الاولى في القراية ديال les fichiers بحالها بحال المرحلة الاولى في الكتابة في les fichiers، غير حاجة وحده اللي كنديرو هي كنبدلو ال mode ديالنا ديال القرايه. في الاول كان W اللي هو write mode، دابا غنردو R اللي هو read mode. من بعد هاد l'étape اللي ما درناش في القراية ديال les fichiers وغادي تكون لاحظتيها حتى نتايا، هي زدنا هاد if، هاد check. هاد check شنو كيدير؟ هاد check غادي يتشيكي لنا واش ال file ديالنا اللي بغينا نقراوه كاين ولا لا. باش نتشيكيو، كنشوفو واش ال pointeur اللي كيبوينتي على ال file ديالنا تيساوي null ولا لا. الا كان تيساوي null، كيعني بلي ما فيهش l'adresse ديال ال file ديالنا، اذا ال file ديالنا ما كاينش. من بعد في القراية في les fichiers كيخصنا واحد string اللي غتستوكي ال contenu ديال ال fichier ديالنا. انايا صاوبت string وعطيتها ال size ديال 1000. هاد string دابا غادي تكون هي ال chaîne caractères اللي غادي نستوكو فيها ال contenu ديال ال fichier ديالنا. دابا كيفاش غادي نديرو نجيبو ال contenu ديال ال fichier ديالنا؟ باش نجيبو ال contenu ديال ال fichier ديالنا ونستوكيو وسط هاد string، غادي خصنا نخدمو ال fonction fgets. Fonction fgets كتاخد ثلاثة ديال les paramètres. ال paramètre الاول هو string ديالنا، ال paramètre الثاني هو ال taille ديال string ديالنا، اما ال paramètre الثالث تيكون هو ال pointeur على ال fichier ديالنا. والطريقة باش كتخدم هاد ال fonction fgets هي كتقرا سطر بسطر. كتقرا السطر الاول، كتكوبي ال contenu ديالو وسط string ديالنا، من بعد كدوز للسطر الثاني. ملي كتسالي القراية ديال ال fichier ديالنا كامل، كتغوتورني null. Donc باش نقراو ال contenu ديال ال fichier ديالنا كامل، كيخصنا نخدمو واحد ال while loop. هاد ال while loop ما كتخرج حتى تغوتورني fgets null. وسط ال while loop تقدر دير اي traitement بغيتي على حسب نتايا ال besoin ديالك، ولكن انا درت غير برينتي وداكشي اللي وسط ال while loop ديالنا. غير هو خصك تعقل، في كل itération ديال ال while loop، هاد string ديالنا كيكون فيها سطر من ال fichier على حسب فين وصلات هاد ال fonction fgets. المهم، ملي كتسالي ال while loop، كنقدو ديك الساعة نكلوزيو ال fichier ديالنا بحال كيما درنا في write، كنخدمو la fonction fclose. ال fichier ديالنا هاد المرة زدت فيه جوج سطور اخرين باش نشوفو المثال ديال تقرا ال fichier كامل. ملي غراني ال programme، غادي تشوف داكشي اللي وسط ال fichier تكتب لينا في ال terminal ديالنا. وهكا غادي تكون فهمتي كيفاش تقرا من fichier وكيفاش تكتب في fichier باستعمال ال programme ديال C. الا كنتو باغيين ندير التمرين اللي غيكون صغير فيه الكتابة والقرايه من les fichiers. قولها لي في les commentaires باش الفيديو الجاي نديرو ان شاء الله. دابا ما بقى لي ما نقول لكم غير تهلاو، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.